بسم الله الرحمن الرحيم. أمتي محمدية، فليكن مبارك ليلة البراءة إن شاء الله، يكون مفتاح لفتح الأبواب لأهل الإسلام من بدء 15 شعبان معظم. نرجو أن يكون جديد تجلي لنفع عباد المسلمين. انتهى أمر الظالمين بهذه الليلة بإذن الله، بأمر الله وبحرمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وصلت النهاية لأهل الإسلام الذي وضع عليهم من الذل بسبب أنهم ما اتخذوا سبيل رسول صلى الله عليه وسلم، تركوا وحي السماء واتبعوا شهوات الناس غير المسلمين، حتى ظهر وصار ما صار بين الأمة. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي وربنا الله. أمر الله أيها الناس، اتخذوا طريقكم طريق الرشاد. الله سبحانه وتعالى جل وعلا بين كل شيء في القرآن العظيم. كلمتان أو آية أو نصف آية يبين للناس طريقكم السوي حتى لا يقعوا في المهالك في الدنيا، في العذاب في الآخرة. أيها المصريون، علماء الإسلام كذلك، سبحان الله. الله سبحانه وتعالى أيقظ عباده. القرآن الكريم ليس كتاب حكاية، حاشا. قد حصل ما حصل لأهل مصر الآن في سابق الزمن أنواع أشكال، واتخذوا الناس
الطريق اللي ليس طريق الحق، بل اتبعوا هواءهم. اتبع الناس شح نفسهم فاتخذوا طريقهم غير طريق القرآن العظيم. صار عم الفساد في أهل مصر في عهد القديم. سبحان الله. الله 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 الله. عم الفساد بسبب اتباع أهواءهم. سبحان الله. ما كان في عهد الفراعنة، الفراعين يظنون أنهم خالقوا الناس، واتخذوا سبيلهم على سبيل غير الحق. ما كان في سراي قصر فرعون كان رجل عاقل رشيد أيقظهم وقال للفراعنة ومن تبعهم من الناس، قالوا لهم آية الكريمة: أليس فيكم رجل رشيد؟ تمام. آية: أليس فيكم رجل رشيد؟ شو أحوالكم هذا؟ ما في ولا واحد إنسان ذو عقل ذو رشد؟ ما بقي عندكم حتى اتخذتم سبل الشياطين مختلفة، مع بعضكم تخاصمتم ووقعتم في موقع لا يمكنكم أن يخلصكم من تلك المضيق إلا بالاتباع برجل رشيد. أليس فيكم رجل رشيد؟ يا أهل مصر، دبروا على رجل رشيد. لا تقولوا هذا فاز بالانتخابات انتخابات أو هذا ليس له طعم. هذا ما في. نحن بدنا يشير علينا ويأمرنا ربنا جل وعلا بخطاب ذاك الرجل للفراعنة وأتباعهم اللي اتخذوا سبيلهم غير سبيل الرشد. قال لهم: أليس فيكم رجل رشيد؟ مواقع. هذا القرآن الكريم يا أهل مصر. لما تدور على رجل رشيد، هل تظنون أنه بالانتخابات يأتي رجل رشيد؟ حاشا، كلا. رجل رشيد
يشار عليه، نعم. يشار عليه أنه ذاك الرجل الرشيد، ذاك المؤمن اللي بقصر فرعون يقول للناس ما عجبوهم ما يفعلون ما يعملون، قال لهم شو هذا المعاملات اللي أنتم اتخذتم موافقا لهواكم؟ الهوى لا يوافق الرشد، هوى ما يجيب رشد يكون مع رجل رشيد. دبروا عليه أليس فيكم رجل رشيد؟ شو تعملوا؟ ما في على واحد إنسان ما بقي عقل له. نسأل نحن عبد عاجز عم بيسأل لأهل مصر أليس فيكم رجل رشيد؟ عظيم هذا. الله عز وجل ما يحكي حكايات. شوف واحد رجل لإيقاظ قوم فرعون متعجبا بأعمالهم السيئة اللي لا يقبل عقل ولا يمكن أن يقبل رشيد إنسان ما فعلوه، فقال لهم أليس فيكم رجل رشيد؟ ليه حكى الله هذه كلمة؟ القرآن الكريم إنقاذ بني آدم من شرور الشياطين. يا أيها الإنسان أيها الناس دبروا على رجل رشيد. القرآن الكريم مش حكاية، هذه كفاية للأمم الجميعا يسألوهم أليس فيكم رجل رشيد؟ وين هذا؟ إنجلترا، شام، روسيا، أمريكا، حجاز، عجم، هند، الصين، دبروا على رجل رشيد. قولوا له أن هذا الرجل رجل رشيد يشير علينا الرشد حتى نكون على صراط مستقيم الذي رضي به ربنا جل وعلا أن نستقيم. كلما رسول صلى الله عليه وسلم يصف الصفوف يقول استقيموا استقيموا. هذا الأمر لازم أن نعرف ونتخذ ونتمسك به. استقيموا يمينا استقيموا شمالا. أفضل الكرامات الاستقامة. اسألوا رجل مستقيم الذي هو رجل رشيد. أين علماء مصر؟ كيف يفهمون القرآن الكريم؟ نسأل إخوان المسلمين من أين يجيبوا هذا الاسم إخوان المسلمين؟ نسأل هذيك الطائفة سلفيين من أين جابوا هذا الاسم وفرقوا أمة الحبيب فرقا
كل فرقة على الضلالة إلا فرقة النجاة أهل السنة والجماعة. حق. هذا الكلمة أريد أن أقول حيث ألهم على قلبي كم من الأيام: أيها الناس، أليس فيكم رجل رشيد؟ لا، الله عز وجل ذكرها في القرآن العظيم حكاية. حاشا حاشا. تعليم العباد حق. أن يسألوا عن رجل رشيد عقله كامل، أعماله مستقيم، قلبه نظيف، وخطواته خطوات النبي عليه الصلاة والسلام. توبة يا ربي، توبة يا صاحبنا. نرجو الله أن يكون بداية أن يتنبه أهل مصر وصائرهم ويفهموا من تعليم القرآن العظيم: أليس فيكم رجل رشيد؟ هذا السؤال إلى يوم القيامة. من هذا الرجل الرشيد بالانتخابات؟ حاشا، كلا. الله الله، سبحان الله. نرجو الله أن يكون بداية لدور الذي ما سبق مثيله قبل. آمين. من هذه الليلة المباركة تنظيما أمور أمة، مداخل ملائكة، مداخل عباد الله الصالحين بده ينظموا. توبة يا ربي، توبة يا ربي. خلي نفهم من كلام الرسول صلى الله عليه وسلم. اللي فهم من القرآن العظيم هو فهمان، لكن ذاك ظاهر. أليس فيكم رجل رشيد؟ أي هو رشيد؟ أبو النصر خلاف أخلافه كان رجل رشيد. إذا كان رجل رشيد ما كان يكون عاقبة مصر من بعد ملوكهم أن ينزل هذه الدركة. نتأسف، تأسفا أقول، تأسفا أقول. كل ملل الإسلام لازم أن يسألوا: أليس فيكم رجل رشيد؟ من الرجل الرشيد؟ بشار؟ الله أكبر، الله أكبر. صدام، عبد الناصر، سائرهم؟ حاشا. ترك كلهم على الغلط، لأنهم ما سألوا عن رجل رشيد. ما في الآن في بلدان الإسلام رجل رشيد. هل يسأل رشد الأمة منه؟ يا عباد الله، يا علماؤنا، استغفر الله. توبة يا ربي، توبة يا ربي، توبة. يا حسرتي على علماؤنا، على فهمان الناس لما يتلو آية الكريمة: أليس فيكم رجل رشيد؟
قرآن الكريم هذا. هل يسأل رجل رشيد من شأن نجاتهم وخلاصهم؟ إذا ما سألوا بدهم ينزلوا يغيبوا عن الوجود. نسأل الله العفو والعافية. هذه الليلة المباركة ليلة البراءة، نرجو الله أن يكون بداية جديدة لأمة الحبيب بحرمة حبيب الله صلى الله عليه وسلم. فاتحة. يسألوا عن الناس، يسألوا عن ربهم. ابعث لنا رجلا ذو رشد. حق. أنا عبد عاجز ما بعرف. حاشا. هل ألهم على قلبي؟ قد بلغت. تكلم. الله يعفو عني وعنكم. آمين. فاتحة.